لما مهندس الآثار الفرنسي آدم فرانسوا جومارد زار مصر في أوائل القرن الثمنتاشر وشاف الآثار المصرية لأول مرة في حياته، ذكر قائلاً: ونحن نعجب من قدرة القدماء المصريين على التلاعب بالصخور العملاقة، حتى أن الآثار الضخمة تبنى بقطعة واحدة من الحجر، بداية من القطع والنقل ثم الرفع إلى مستقرها النهائي. إن تجميع المئات من تلك الأحجار المتراصة التي تزن عشرات ومئات الأطنان رغم صعوبته كان يبدو لهم مهمة يومية بسيطة. كيف استطاع القدماء التعامل بهذه السهولة مع الأحجار الضخمة؟ سؤال طاف بعقل الملايين. سنة 1974 نجح عالم كيمياء فرنسي اسمه جوزيف دافيدوفيتس في تطوير طريقة لصناعة الأحجار الصلبة بوسائل كيميائية. وفي يوم كان جالس مع صديق له في متحف التاريخ الطبيعي، فسأل سؤال على سبيل الدعابة وقال له: نفترض إننا أخدنا تمثال من الجرانيت الصناعي اللي أنا عامله ودفناه في الأرض، وبعد 3000 سنة جه حد اكتشفه، هيقول إيه؟ فصديقه جاوبه إن سيتم نسب التمثال إلى أقرب محجر للجرانيت الأحمر اللي هو هيكون في مصر أو أسوان. وفي اللحظة دي لمعت في راس جوزيف فكرة معينة، إن القدماء المصريين ربما استعملوا تقنية مشابهة في بناء المسلات والأهرامات والمعابد. السؤال اللي هنحاول نجاوب عليه النهاردة: هل ممكن تكون دي هي الطريقة اللي استعملت في بناء صروح الحضارة المصرية؟ جوزيف دافيدوفيتس هو بالأساس عالم كيميائي فرنسي، وأهم إسهاماته في تطوير تقنية جديدة تعرف باسم الجوي بوليمر. والجوي بوليمر باختصار هو وسيلة بتمكننا من إنتاج صخور صناعية مماثلة للصخور الطبيعية. والفكرة قائمة على إحضار المسحوق الصخري اللي موجود في المحاجر ووضعه في قالب، وبيضاف عليه مركبات تانية من الطبيعة سهل الحصول عليها. المكونات دي بتعمل كصمغ، لما بيتصب فوق التراب الصخري بيؤدي إلى تماسكه وخروجه في شكل القالب، سواء القالب ده على شكل مكعب حجري أو تمثال أو غيره. جوزيف كان شايف إن الحضارات القديمة صنعوا حجاراتهم كيميائيا، وفكر إن فرضيته دي لو طلعت صح فده هيحل ألغاز كتيرة زي لغز الأوزان التقيلة للأحجار ولغز الصلادة العالية في الآثار، لأنك ساعتها مش هتحتاج تقطع الصخر وتنقله، لكن هتشكله في مكانه. وممكن الطريقة دي تفسر بناء الأهرامات اللي ما زالت تسبب تحدي كبير مع فشل كل المحاولات لإعادة البناء. لكن فكرته ما كانش هينفع تتحرك خطوة واحدة للأمام إلا بالحصول على عينات من الأحجار لدراستها. تواصل جوزيف مع عالم المصريات الفرنسي جون فيليب لاور وشرح له فكرته. جون فيليب قال له: أنا متحفظ جدا على الفكرة دي ومش مقتنع بيها، لكني هساعدك. وأعطاله عينتين من أحجار الأهرامات الجيرية، قطعة من الكسوة الحجرية لهرم تيتي وقطعة من ممرات الهرم الأكبر. جوزيف خد العينات وأخضعها للاختبار في المعمل بواسطة أشعة إكس وتحت الميكروسكوب الإلكتروني اللي بيظهر أدق التفاصيل. فلقى في أحد العينات فقاعات هوائية دقيقة جدا، ووجد كمان خيط من الألياف. طبعا تحت الأشعة بيظهر كأنه خط أسود. هو افترض إنها شعيرة دخلت أثناء صناعة الحجر ده. النقطتين دول خلوه يعتقد إنه على أبواب كشف مهم، لأن دي حاجات لا تتكون في الحجر الطبيعي اللي موجود في المحجر. جوزيف بعدها سافر لمصر وعمل تحليل تاني بأخذ 5 عينات من هرم خوفو وأحد الأهرامات الصغيرة اللي بجانب هرم منقورع. لما تم مقارنة العينات دي من محاجر الأهرام المعروفة، وجد إن في زيادة في مكونات السيليكون والكالسيوم عن الأحجار الطبيعية اللي موجودة في المحجر. طيب الزيادة دي جت منين؟ فاستنتج إن في عناصر إضافية أقحمت في الحجر نتيجة عملية كيميائية غيرت من تركيبته. دي كانت نتيجة التحليل المعملي اللي هو وصل لها، وبدأ التصور يوضح عنده. كانت فكرته كالآتي: محاجر جسم الأهرامات كانت موجودة أسفل الهضبة. الفيضان كان في الصيف بيوصل لسفح الهضبة وبيغطي المحاجر لمدة 3 شهور، وبعد انتهاء الفيضان وانحسار النيل أحجار المحجر بيحصل لها عملية تحلل وتفتت، فبيجي العمال وبياخدوها
وساعتها تتنقل بسهولة لموقع البناء، وبيتم صنع قوالب خشبية وإضافة مواد سهل الحصول عليها من الطبيعة المصرية زي ملح النطرون والصودا الكاوية وملح كلوريد المغنيسيوم والجير المذاب في الماء ومواد تانية. بيتم دمج كل المكونات دي مع بعض وتركها لحد ما تنشف، وبعد ساعات بيتم فك الأخشاب دي فبيظهر الحجر المتماسك أمامنا. جوزيف حط المعادلات بتاعته بناء على التحليلات اللي عملها. الخطوة اللي بعد كده كانت إنه يعمل تجربة لإعادة إنتاج الأحجار. بالفعل قام في صيف 2002 في فرنسا بعمل تجربة لبناء أحجار الهرم بتقنية الجيوبوليمر وتصويرها، واستعان بمحجر من الحجر الجيري موجود في فرنسا واقتطع منه الأحجار اللازمة للتجربة. Like in Giza, our French limestone is so loosely bound it doesn't require crushing. The two components will react in the water and build in situ geological glue, which will then yield the hard geopolymeric rock agglomerated limestone. We start making the cement by mixing sodium carbonate, found in Egyptian natron, and lime in 500 liters of water. And stir the mix with a wooden tool. We dump 1 ton of limestone rubble into the basin and mix it with the cement. Several days later, water has evaporated from the basin, so we remove the disaggregated limestone for making the block. One squeezes the mixture with his hand and it keeps its shape. This batch will quickly gain strength. We pour the limestone concrete mixture in a mold and pack it down with a tool called a rammer. We remove the mold 4 hours later. The synthetic limestone looks like a natural stone. 4 blocks have already been made. Joints between blocks are also perfect. In 4,000 years, will future archaeologists insist that our imitation pyramid stones are natural limestone? زي ما شفنا إنه قام ببناء مبنى صغير بحجارة مجموع أوزانها 15 طن من عدة أحجار، وهو بالتجربة دي سبق الكثيرين ممن ادعوا أفكار على الورق عن بناء الأهرام لم يستطيعوا أن يثبتوها. كنوع من التحدي وإثبات فكرته قام بإرسال عينتين من حجارته المصنعة إلى مختبرين جيولوجيين كبار في فرنسا دون إعطائهم تفاصيل عن ماهية تلك الأحجار. قام المختبرين بعمل التحليل اللازمة وأصدروا تقريرين إن جميع المكونات في الحجر هي مكونات طبيعية تماماً غير صناعية. لكن في الحقيقة إن العينات دي كانت بتحتوي على 10% مواد صناعية من المختبر. لكن عشان تكتشف لازم تحليل اسمه تحليل طيفي، وده تحليل متقدم. المعمل ما طبقوش لأنه ما كانش متوقع إن الأحجار دي صناعية. فإذا كان 2 من أكبر المختبرات الفرنسية لم يكتشفوا المواد المصنعة، فبالتالي الجيولوجيين والأثريين لن يكتشفوا إن الأحجار الهرم أحجار مصنعة. بعد ما اتكلم عن فكرته في بعض المؤتمرات والمنشورات الأكاديمية، بدأ علماء ودارسين تانيين يحاولوا يشوفوا الفكرة دي ويعملوا دراساتهم عليها عشان يتأكدوا هل هي صح ولا غلط. لكن قبل ما نوضح تفاصيل الدراسات اللي اتعملت دي، في نقط في كلام جوزيف اللي فات استوقفتني وخلتني أعيد النظر وأشكك فيها علشان ما ناخدش كل حاجة مسلم بيها. أولاً إن جوزيف بعد ما خد العينتين من جون بيير عرض في كتابه النتيجة بتاعت عينة واحدة بس وتجاهل التانية كأنها مش موجودة، مع إن مهم جدا إن أنا أعرضها. طب ليه ما عرضتش نتائج العينة التانية؟ كمان في اختبار العينات اللي اتاخدت من هضبة الجيزة، وقلنا إن هو أخد 5 عينات من الهرم الأكبر ومن واحد من الأهرامات الصغيرة،
الطبيعي إن ياخد العينات دي من أهرامات الجيزة ال3 الكبرى. ليه سايب الأهرامات الأهم والأصعب ورايح لهرم صغير بناؤه أسهل؟ السبب في كده في رأيي إن جوزيف معرضش نتائج التحليل اللي مش متماشية مع الفكرة بتاعته. فكرة الأحجار المصنعة فيها نسبة صحة، ممكن الأهرامات بالفعل يكون استعمل في جزء منها أحجار مصنعة، لكنها لا تسري على كل الأحجار، لكنه عرض ما يتوافق مع فكرته وأهمل الباقي. وهندلل على الكلام ده من الدراسات اللي جاية اللي جوزيف استند ليها لتدعيم نظريته. فمثلا هو استند لدراسة اتعملت سنة 2012 بمشاركة 2 من العلماء من مصر، الدكتور إبراهيم الحملي اللي هو حاليا رئيس قسم المغناطيسية في المعهد القومي للبحوث الفلكية والجيوفيزيقية، ومن سلوفاكيا دكتور إيجور توني. الدراسة اتعملت على مغناطيسية أحجار الهرم، بمعنى إن لو الأحجار مصنوعة ومصبوبة فإن مغناطيسيتهم هتكون دايما متوازية. لكن لو مقطوعة من المحاجر فمغناطيسيتهم هتتغير، لأن أحجار المحجر بعد ما بتتقطع بتلف وتدور وتترفع وهكذا. خلال الدراسة أخدوا 6 عينات من أهرامات خوفو وخفرع، فلقوا إن 3 منهم مغناطيسيتهم مقاربة ببعض وال3 التانيين مختلفين. إذن فال3 اللي زي بعض دول ممكن يكونوا بسبب أحجار صناعية. طيب وال3 أحجار التانيين دول طبيعيين من المحاجر. وخرجت الورقة باستنتاج إن الهرم ربما استعمل فيه أحجار مصنعة جنبا إلى جنب مع الأحجار الطبيعية اللي من المحجر. كويس، فين المشكلة هنا بقى؟ جوزيف في كتابه ذكر فقط ال3 أحجار اللي مغناطيسيتهم متماثلة، وسكت عن ذكر إن التجربة قامت أساساً على 6 أحجار، رغم إن الأمانة تقتضي منه إنه يقول ده وده. في نوفمبر 2020 خرج فيلم وثائقي بعنوان كي 19. الفيلم حاز انتشار واسع جدا في فترة قصيرة. من ضمن ما طرحه الفيلم هو تبنيه لنظرية جوزيف في الأحجار المصنعة، وإن جميع أحجار الهرم الأكبر مصنوعة لأن مغناطيسيتهم واحدة، بناء على دراسة دكتور إبراهيم. Davidovits provides paleomagnetic analysis results. Every stone in nature at the time of its formation is magnetized by the Earth. That is, each stone has a north, like a compass. All the stones of the pyramid have the same magnetic north, not random. وأنا أقدر أقول لك بمنتهى الثقة إن الكلام ده غير صحيح، لأن الدراسة زي ما قلنا قامت على 6 أحجار فقط، 3 منهم طبيعيين و3 في احتمال إن هم يكونوا جيوبوليمر. تواصلت مع الدكتور إبراهيم الحملي صاحب الورقة المنشورة في التليفون، وتناقشنا في تفاصيل بعض النقط، وقال لي لو عايزين نعمم التجربة ممكن مثلا الوزارة تتبنى سحب 100 عينة من مختلف أحجار الأهرامات ونقطعهم من القياسات، وساعتها النتائج هتبقى أوضح. أخيرا دراسة تانية نشرت سنة 2006 بواسطة عالم كيميائي اسمه مايكل برسوم، عمل دراسة على 13 عينة، 7 من الأهرامات و6 من المحاجر. والدراسة استغرقت 3 سنين وعمل قياسات مختلفة على الأحجار. وخرجت الدراسة بنتيجة إن بعض أحجار الهرم قد استعمل فيها مواد كيميائية جعلها مختلفة عن المحاجر. وأبدأ مايكل برسوم في النهاية إعجابه بطريقة تصنيع الأحجار، واللي تبدو كما لو كانت طبيعية متحملة للظروف المناخية المختلفة. فذكر قائلاً إن الدراسات تظهر بوضوح أن القدماء المصريين لم يكونوا فقط مهندسين ومعماريين استثنائيين، ولكن أيضاً كيميائيون على مستوى فائق يجب أن ينسب إليهم الفضل كذلك في اختراع الخرسانة منذ آلاف السنين قبل الرومان. هذا الأسمنت ظل على قيد الحياة لآلاف السنين، في حين أن أفضل ما قدمته حضارتنا هو الأسمنت الذي يدوم تحت أفضل الظروف 150 عاماً أو أقل. حسب الدراسة السابقة أن الممر الصاعد لهرم خفرع مصنوع أو مصبوب، وده واضح جدا بالفعل، ولقوا فيه عناصر داخلية مش موجودة في المحاكم. والفرشة اللي موجودة حوالين الأهرامات بتفكرنا بالفرشة أو الحصيرة الخرسانية اللي بنعملها النهاردة في بناء المباني. ففكرة أن الطريق المفروش ده من المحجر مش هتكون عملية خالص، وهي فعلا مصنعة كيميائيا حسب التحليلات. الكسوة الحجرية كانت طبيعية، لأن الكسوة الحجرية تم لصقها معا بمادة سمنتية قوية، فلو كانت صب كانوا هيلزقوها مع بعض مباشرة دون الحاجة لمادة لاصقة في المنتصف.
لكن أحجار الجسم المستوية ممكن يكون استعمل فيها الأسلوب ده حسب ما أظهرت التحليل. قدم جوزيف مجموعة من النقوش والنصوص كأدلة على فكرته. أول دليل قدمه هي علامات الكتابة المصرية القديمة. العلامة دي أحد علامات الهيروغليفية في قاموس جاردنر، عبارة عن شخص بيرص أحجار فوق بعض وتعني البناء. لكن كمان في علامة تانية عبارة عن شخص بيعمل خلطة وبيحضرها، وهي كمان بتأتي بمعنى البناء، والطريقة دي ما زالت متبعة حتى اليوم في تحضير الخلطة الأسمنتية في بعض الأماكن. فوارد دي تكون رمز لتحضير خلطة الجيوبوليمر لبناء الهرم، وممكن برضو تكون لتحضير الملاط اللي بيستخدم بين الأحجار. يعني الاتنين واردين. جوزيف قدم دليل كمان بلوحة في متحف اللوفر من الدولة الوسطى بتتكلم عن شخص اسمه أرتيسن في منصب كبير الصناع والحرفيين. اللوحة ترجمت أكثر من مرة عن طريق عدد من المترجمين الأوروبيين، وإحنا قعدنا ترجمة بعض الرموز بمساعدة الأستاذ المترجم عبد الله سالم للوقوف على معاني الكلمات. ومن ضمن ما تقول اللوحة دي على لسان أرتيسن في جزء منها: أعرف كيف أضع المواد في قوالب، وأن أزن الأجزاء، وأقوم بالحسابات الدقيقة، وأن أصنع أشياء لا تتأثر بالنار. ألكسندر بدوي في ترجمته أضاف كلمة المواد الأسمنتية، وده كان في الستينات يعني قبل فكرة جوزيف. فجوزيف اعتبر أن المواد في قوالب أو المواد الأسمنتية في قوالب دليل على صناعة وصب الحجارة زي ما احنا بنعمل النهاردة. كمان استدل جوزيف بنقش مهم في مقبرة رخمي رع وزيرة تحتمس الثالث. صحيح هي مؤرخة بعد بناء الأهرامات بآلاف السنين، لكن المقبرة بتصور مجموعة عمال بيقوموا بعمل خلطة شبه الخلطة الأسمنتية. إذن فده تصوير حي لطريقة كانت موجودة واستعملها البناة المصريين. كل ما سبق استدل بيه جوزيف على الفكرة، لأن في ناس أحيانا بتقول إن مفيش نقوش بتتكلم على الطريقة دي. لا، في نقوش، لكن أحيانا بيتم تجاهلها. من الأدلة العقائدية اللي قدمها على فكرته هي صورة خنوم. خنوم في العقيدة المصرية القديمة هو نتر أو رمز كان بيصور على هيئة إنسان برأس كبش. طبقا للمعتقد المصري القديم، قام خنوم بعملية الخلق المادي للإنسان من طمي النيل على عجلة الفخار، وتم تقديسه في الدولة القديمة في الشمال، وله لوح مشهورة بيقوم بتشكيل الإنسان على عجلة فخارية. خوفو أحد أسمائه اللي اتخذها لنفسه خنم خوفو، ومعناها خنوم يحميني. جوزيف اعتبر ان اتخاذ خوفو كخنوم في اسمه له دلالة على التقنية اللي استعملها خوفو في بناء الهرم بتاعه، وهي عملية الخلق او الانشاء من طين. خد بالك انا بشرح لك جوزيف كان شايف الفكرة ازاي او بيفسرها ازاي. كده احنا اتكلمنا عن 4 أدلة قدمهم جوزيف. أدلة قياسية في المعمل قام بيها آخرين بأشعة إكس والميكروسكوب الإلكتروني وقياس مغناطيسية الأحجار وغيرها. ودليل تاني في معمله بأنه صنع أحجار بالطريقة اللي ادعاها. ودليل لغوي ودليل آخر عقائدي. طيب إيه بقى نواقض الفكرة دي؟ أولاً أحجام الحجارة. حجارة عديدة من أجسام الأهرامات غير مستوية وغير متماثلة، وده بيطعن في فكرة إن كل الأحجار دي معمولة في قوالب، لأن لو هي قوالب كانت هتبقى مستوية أو متماثلة. مش من الطبيعي إن أعمل قالب لكل حجر. مايكل برسوم صاحب الورقة المنشورة من ضمن الناس اللي شايفة إنه لا يعقل إن كل أحجار الأهرامات تبقى صناعية، لأنها مش نفس الحجم، وكمان ده هيتكلف خشب بكميات ضخمة لعمل القوالب وعمليات التسخين الكيميائية، وده هيكون أكبر من موارد مصر من الخشب، لأن مصر عمرها ما كانت دولة غنية بالخشب. لذلك هو شايف إنها اتطبقت جزئيا مش كليا. ثانيا المحجر اللي أمام هرم خفرع. احنا قلنا إن نظرية جوزيف بتقول إن العمال بياخدوا فتات الأحجار من المحاجر وبيدمجوها مع بعض لتصنيع حجارة أكبر، لكن المحجر ده بيقول عكس كده. الأحجار ضخمة، فواضح جدا إن أحجار الهرم قطعت من هنا. لكن جوزيف رد على النقطة دي وقال إن دي ليس لها علاقة بالأهرامات، والدليل على ذلك إن في نقش على جدار المحجر بيدل إن المحجر ده خاص بالملك رمسيس الثاني. بيقول النقش: المشرف على الأعمال لصاحب المجد رعم السو محبوب آمون اللي هو رمسيس الثاني في قصر الإمارة المبرر ابن المشرف على أعمالك في واسط اللي هي مدينة الأقصر. لكن مش شرط إن تكون دي كلها محاجر رمسيس، خصوصا إن رمسيس الثاني
كان بينقش على أماكن ومباني كتير لا تخصه، بل إن رمسيس الثاني أخذ قواعد هرم خفرع في بناء معبد في منف. هو كان مشهور بالحكاية دي. إذن عشان نخرج بنتيجة مما سبق، فكرة الجيوبوليمر قد تكون استعملت في بعض أحجار الهرم والأبنية، فمش هينفع أنكرها، خصوصا إن في معامل طلعت نتائج على إدخال مواد كيميائية في الأحجار. لكن في نفس الوقت الطريقة دي برضو ليست الطريقة الوحيدة. زي إحنا النهاردة في الأبنية بتاعتنا بنستعين بأساليب مختلفة في البناء. هو الخلاف في النظرية دي جه منين؟ إن جوزيف بيعمم وشايف إن دي الطريقة اللي استعملت في كل الأحجار، والأثريين شايفين إنها لم تستعمل أصلا. لكن الإجابة موجودة في المنتصف، إن هي استعملت في بعض الأحجار، وده اللي التحليلات بتقوله ومش هينفع ننكره. ولو عايز أعترض عليه لازم أجيب تحليلات كيميائية تنفيه. طيب في سؤال شائع وبيتسأل كتير، هل هي دي الطريقة اللي ذكرها القرآن على لسان فرعون؟ قبل ما نقول هي دي الطريقة ولا لأ، بنقول إن اللي استشهد بالآية دي جوزيف نفسه في صفحة 89. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. يعني باختصار فرعون قال لهامان وزيره قم بعملية تسخين للطين وابني لي صرح واطلع عليه أشوف مين الإله اللي موسى بيتكلم عليه. جوزيف استند للآية دي وقال إن الصرح هو الهرم، وإن ده دليل إضافي على فكرته. وطبعا الرأي ده مش دليل صحيح، لأن فكرة الطين المحترق دي فكرة شائعة في كل الحضارات على مر العصور. هرم اللاهون مثلا طيني، وفي مباني في سقارة طينية، وحوالين معظم المعابد في قنا والأقصر وإدفو وسيناء طينية. ففكرة الطين المجفف أو الطين المحترق دي فكرة شائعة لبناء المنازل والجدران وأبراج الحمام، وما زالت بتستعمل لحد النهاردة في القرى والأرياف في مصر. فالطين المحترق ليس مقصورا على فرعون. الحاجة التانية إن فرعون كان عايز يبني حاجة عالية يطلع عليها يبص للسماء. طب هو ليه بدل ما يبني صرح بنى 3 في الجيزة وممرات وغرف وجرانيت وشغلانة كبيرة، كل ده عشان يطلع يبص على إله موسى؟ فإسقاط الصرح على الهرم إسقاط مش مظبوط. لكن لا يعني إن في جزء من النظرية غلط، لا يعني إن النظرية كلها غلط. إحنا بنشوف إيه الصح وناخده. لكن على أي حال اشتهرت نظرية جوزيف دافيدوفيتس في العالم، وأصبح لها مؤيدين وخصوم. المؤيدين بالغوا في تأييدها واعتبروا إن كل حاجة في الحضارة المصرية اتصبت في قوالب، والخصوم معظمهم من الأكاديميين والأثريين بالغوا في خصومتهم واعتبروا إن جوزيف بيتحدث عن خلطة وهمية لتحويل الطين إلى صخر، رغم إنه مطلع نتائج معملية وكاتب المعادلات وعامل تجاربه ونشرها على الملأ. لما خرجت النظرية دي كان رد الدكتور زاهي حواس بعيدا تماما عن أي تفصيل، فقال في حوار لصحيفة نيويورك تايمز: والفكرة القائلة بأن حجارة الأهرام هي خرسانية مصنعة مستحيلة وغير مثبتة. إن الأهرامات قد تم ترميمها عدة مرات مع الاستخدام المكثف للخرسانة. وأود أن أسأل سؤالا: من أين حصل جوزيف دافيدوفيتس على العينات التي استخدمها في بحثه؟ وكيف يمكن التأكد أن العينات لم تؤخذ من المناطق التي تم ترميمها حديثا؟ دكتور زاهي كان يقصد بالأحجار اللي اترممت من مصلحة الآثار في القرن العشرين. وكان رد جوزيف: كنت أتمنى أن أواجه بخصوم جديين، أولئك الذين يأخذون الأفكار واحدة تلو الأخرى ويقومون بتفنيدها بوسائل علمية ومنهجية سليمة في الجيولوجيا والكيمياء والهيروغليفية، لكن كل ما وصلني هو دراسات هزلية ومراجعات تدعو للشفقة من أناس بينهم شيء واحد مشترك، أن جميعهم لم يدرس نظريتي بجدية، وجميعهم محملون بالأفكار المسبقة للرفض، وذلك بدلاً من نقد ما قمت بعمله. دي كانت باختصار فكرة جوزيف دافيدوفيتس اللي نشرها في كتاب لقد بنوا الأهرامات، وبعدها بعدة سنوات نشر نسخة حديثة من الكتاب تحت عنوان لماذا بنى الفراعنة الأهرامات بحجارة مصنوعة. طيب هل الفكرة دي حلت اللغز؟ لسه، زي ما قلنا إن التحليلات أثبتت إنها ممكن تكون استخدمت مع بعض الأحجار، لكن ما زال هناك معضلات، زي إن جسم الأهرامات نفسها أحجار من المحاجر غير مستوية، زي مثلا الحجرات السفلية في الأهرامات. فيلم كيد 19 اقترح إنها اتعملت بالصب كحل لمعضلة الممرات وانعدام الضوء والأكسجين، لكن الفكرة دي ممكن ننقدها ونقول إن هي مش صحيحة وما اتعملتش بالصب، لأنك مثلا لو قارنت الجدران أسفل الأرض
هتلاقيها مختلفة عن الجدران فوق الأرض. فده نحت في الهضبة وده بناء. في عروق خشبية عريضة مغروزة في جدران بعض غرف الأهرامات، على سبيل المثال هرم ميدوم، وبيستند ليها البعض إنها دليل على استخدام فكرة الحجارة المصنوعة، وإن الخشبة دي اتغرزت أثناء ما كانت الصبة بتتحضر. لكن لو دققنا هنلاقي إنها مش مغروسة في الحجر مباشرة، لكن في طبقة تانية من الملاط محيطة بالخشب. يعني اللي حصل إن الحجر تم تفريغه، وبعدين تم ملء الحفرة بالملاط وغرز الخشب فيها. في ناس بتستند لبردية وادي الجرف في عمليات القطع، وبيقولوا إن ده دليل إن القطع تم في المحاجر. بردية وادي الجرف يمكن هنروح لتفاصيلها في حلقة تانية قدام، لكن حتى هذه اللحظة بنقول إن بردية وادي الجرف لم تذكر الطريقة اللي تم بيها قطع الأحجار. طيب ده بالنسبة للأحجار الرسوبية أو الجيرية. ماذا دلوقتي عن الأحجار الجرانيتية؟ جميع الأحجار النارية زي الجرانيت الأحمر، الجرانيت الأسود، البازلت، الأحجار الصلدة الأخرى زي الديوريت، جرانوديوريت، كل ده لم يتم عمله بالجوي بوليمر. وجوزيف نفسه معترف بالجزئية دي، فهو أقر إن الأحجار الجرانيتية لم يستخدم الجوي بوليمر فيها. جوزيف نفسه لم يستطع إثبات إن الجرانيت تم صنعه بالجوي بوليمر، لكن جم ناس بعده وأصروا إن هي مصنوعة، فاخترعوا طريقة إنه يتم صهر الجرانيت بواسطة عدسات ضخمة تركز طاقة الشمس، وتسيح الجرانيت لصورته الأولية اللي هي حمم اللافا، ويتم صبها في قوالب، وبكده نقدر نبني أحجار جرانيت عملاقة أو تمثال ضخم أو مسلات بأوزان كبيرة. طيب محتاجين نشوف هل الفكرة دي سليمة ولا لأ. عشان العملية دي تتم بنجيب عدسات بقطر كبير، ولو حطيت أي مادة على مسافة تركز أشعة الشمس المادة دي بتتحرق أو بتسيح. يعني لو حطيت ورقة هتشتعل، لو حطيت شمعة أو قطعة بلاستيك هتسيح، لأن تجمع الأشعة في النقطة دي بيعلي درجة الحرارة بشدة. العدسة اللي كانت متوفرة معايا كانت 60 سنتي، فكانت غير كافية لإذابة الجرانيت، اللي عشان ينصهر محتاج عدسة بقطر أكبر، على الأقل 1.5 متر. لكن في ناس عملت تجارب على الجرانيت بقطر كبير، وبعد عدة ثواني بنلاقي الحجر فعلا بيبدأ ينصهر. نقطة انصهار الجرانيت حوالي 1200 درجة مئوية. إذن فالعدسات فعلا بتصهر الجرانيت، فالفكرة دي عملية. لكن النتيجة إن الجرانيت بيتغير تركيبته وشكله ولونه. الجرانيت انصهر واسود، وصورته بقت مختلفة تماما عن الصورة الأصلية للجرانيت. مواد زي الشمع بيفضل محافظ على تركيبته حتى بعد مساحة، لكن الأحجار والجرانيت تكوينها بيتغير. وطبعا مش ده اللي بنشوفه في الآثار الجرانيتية اللي بتكون محتفظة بشكلها وتركيبها، وبتكون ناعمة ولامعة. فما ينفعش نقول إن الجرانيت انصهر وهيتحط في قوالب أكنه شمع. فمش دي الطريقة اللي استعملت في القطع أو النحت. في نقطتين هنلاقيهم دايما في آثار الأحجار النارية بتنفي بشكل قوي موضوع الصهر. أولا عدم التجانس في شكل ولون الحجر. ثانيا عدم اكتمال النحت. النقطتين دول بيكونوا دليلين مهمين إنه نحت ومش مصنوع. لو بصينا على بناء الجرانيت الأحمر مثلا هنلاقي إن فيه تفاصيل معينة واضحة لما بنشوفها بنعرف إنه طبيعي، زي مثلا الفلسبار، ودي بتكون بقع بيضة في الجرانيت، وكريستالات الكوارتز اللي هي بتبقى عبارة عن كريستالات صغيرة شفافة شبه الزجاج، وفي حبيبات سودة صغيرة بتكون موجودة فيه. ده غير طبعا شكل ما يطلق عليه النسيج الحجري، اللي هو تركيب العروق الواضحة اللي أمامك دي، واللي بتكون مميزة لنوع وشكل الحجر. الحاجات دي بتكون موجودة في الأحجار النارية لكن بنسب وأشكال مختلفة. لما بنشوف الحاجات دي يبقى ده صخر طبيعي من المحجر مباشرة. لو الحجر ده مصنوع أو منصهر
مش هنشوف التفاصيل دي، هنشوف حجارة متجانسة. وناخد دلوقتي بعض الأمثلة. بسبب الصعوبة والتحدي في السرابيوم وأنفاقه، الناس قدمت اقتراح إن الأنفاق دي اتبنت بمادة أسمنتية، وإن الصناديق دي اتصنعت برضه هي كمان بتقنية الجيوبوليمر. وبكده بحلنا مشاكل كتير، مشكلة الحفر في الضلمة، مشكلة الأوزان، ومشكلة الدقة العالية في التوابيت. طبعا كويس إن احنا بنحاول نفكر في حلول خارج الإطار البدائي، لكن الحقيقة إن لا الأنفاق اتصنعت ولا الصناديق اتصبت. شركة المقاولين العرب كانت مسؤولة عن ترميم أنفاق وممرات سرابيوم سقارة على مدار 10 سنين، والمهندس حسن فهمي كان أحد المهندسين المتخصصين في الأنفاق والمنشآت الجوفية. وذكر إن الشركة عملت جسات على الأنفاق، ووجدت إن أنفاق السرابيوم محفورة ولم يتم صناعتها. قالوا لك إن هم شالوا جبل ودفنوا وبعدين عملوا جبل تاني. كلام برضه ما يخشش العقل. عملنا جسات بالترتيب الطبيعي بتاع الجبل. مفيش جبل الشهال وجبل اتحط. يبقى ما جابوا منين التوابيت؟ جابوا التوابيت من هنا. من هنا منين؟ من مدخلهم. دخلوها من هنا. ازاي دخلت بقى؟ كمان بالنسبة للصناديق عندنا الكريستالات أو العروق واضحة جدا في التوابيت. ده كمان صندوق ملقى في أحد الممرات، كما ذكرنا من قبل إنه دليل على التوقف المفاجئ في أعمال السرابيوم. الصندوق ده دليل على عدم صحة فكرة الصب. هل منطقي إن أنا أصب 70 طن في وسط الممر وبعدين أفكر أنقلهم إزاي؟ طب ما كنت أروح أعمل الصبة دي في مكان الصندوق النهائي. علاوة طبعا على الأغطية الملقاة، لو الصناديق كانت مصبوبة كانت الأغطية دي هتتصب في أماكنها. ده صندوق تاني في المتحف المصري، وباين برضو إن نحته غير مكتمل. هو كمان بينفي فكرة الصب. في التماثيل نفس الكلام. أول حاجة بنبص عليها في الحجر موضوع العروق أو الكريستالات اللي موجودة، ودي بتكون أسهل طريقة نميز بيها الحجر المصنوع. خد بالك إن الصورة بتكون أحيانا خادعة، لكن لو قربت هتلاقي العروق والكريستالات باينة فيه. ومئات التماثيل على الهيئة دي. عندنا كمان تمثال غير مكتمل في المتحف المصري، واضح جدا إن التمثال مقطوع كقطعة من المحجر، والنحاتين هيشتغلوا عليها زي ما احنا بنعمل النهارده، بنقطع الكتلة ونشتغل عليها بالنحت. لو التماثيل مصبوبة ما كانش هيبقى فيه الجزء ده. ممكن واحد يقول إن أحجار الشيست مثلا لا تظهر فيها المكونات السابقة فهو متجانس، وبكده يبقى تماثيل زي منكورع أو تمثال الرأس الأخضر أو غيره تبقى مصنوعة مش منحوتة. لا، بالفعل حجر الشيست فيه درجة عالية من التجانس لأن دي طبيعته. لكن اللي يقدر ينحت الجرانيت اللي له صلاتة 7 هيبقى سهل عليه جدا ينحت الشيست اللي صلاتته 4. ولو حد قال إن التماثيل مصنوعة هيبقى لازم عليه إحضار دليل معملي إن تماثيل الشيست دي مصنوعة. نفس الكلام بالنسبة للمسلات. عندنا المسلة الناقصة في محجرها 1200 طن، وبرضه لو قربنا منها هنلاقي نفس النقوش على الجرانيت والعروق. نفس الكلام بالنسبة للأعمدة الحجرية والأوعية الحجرية وغيرها. فالصخور النارية زي الجرانيت بأنواعها ودرجاتها كل دول خارج فكرة الجيوبوليمر. وحتى هذه اللحظة وباستثناء بعض حجارة الأهرامات اللي اتكلمنا عليها لم يتم تقديم أي تحليل معملي يثبت إن أي من التوابيت أو المسلات أو التماثيل أو الأوعية تم عمله بأحجار مصنوعة، رغم إن في بعضها اتحلل من قبل جوزيف دافيدوفيتش وناس غيره ولم يعثروا على أي دليل. فكرة الصهر أو الجيوبوليمر الناس تبنتها عشان هتحل مشكلة قطع ورفع الأوزان العملاقة، لكن المشكلة إنها برضو لسه ما اتحلتش.
أرجو أن تكون وضحت بشكل كبير فكرة الأحجار المصنوعة، وما زال الباب مفتوح لمزيد من التحليل والدراسة في المجال ده. نشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.